يا جدعان، احنا بنعمل التراكه ديت عشان الناس اللي بتقعد تشتم في بعض. طبعا الدس دوت اللي بيدس اي حد بيشتم نفسه وبيشتم الراجل اللي بيدسه، ما استفادش اي حاجه. نو ريسبكت. يو محسوب نقيبه هنا الرمز اللي اداه ولا هوا، على طول عينه مزغلله. طب تعالى هنا يا ابني، تحت رجلي حاله ميؤوس منها. يا ابني انت مين؟ بنغني من سنه 99، كنت لسه صغير اغني ازاي واروح لمين؟ ظلمك اساسا اللي خلاك تغني الرابش قبل جاب. انت طفلنا خلاص، مفيش ريسبكت. اسفلت على الارض زيرو. اهو جالك الله يرعبك يخليك تستخبى تجري في الشارع وتغطي راسك بالمخده. فرح فوضى وازوزه، كفايه وجع مغنى. فعلا أداءك زيرو كأنه اسم على مسمى. فاسمع مني يا اكس وخد مني الخلاصة، سيبك من اللي في ايدك لانه ده مايك مش مصاصة. مين اللي ضحك عليك وقال لك جامد يا ابن الايه؟ سمعوني هيصة لو شايفين انه اتعلم عليه. لا لا، احنا يعني عايزين نعمل المزيكا دي والتراكات دي بالذات عشان نفهم الناس اللي هم بيعملوا دسات ويعملوا الحاجات دي. الحاجات دي مش كويسة اصلا الهيب هوب المصري. بص حواليك وشوف، بيسمعوني بين الوف، وانت واقف هناك محدوف، باين عليك كسوف شبه الخروف. هتقولي جاد جلاد اسم اسفلت بالذات، اخرس خالص الزم السكات. اسلوبك صادي متلمع، بمسك المايك امسحك باستيكه. ده انت مستاهلش مني كلمات بذيئه. هقولك روح اتعلم ازاي تغني على المزيكا. بس الدس زاد، هو عشان الدس زاد العمليه بقت بايخه. يعني اي حد بيعمل اغنيه لازم يحط شتيمتين في النص، لازم يغلط في واحد عشان يثبت اللي هو الجامد، يعني فاهم؟ انا البرنس. طبعا الكلام ده غلط. انت بتغلط، شكلك مش عارف مين هنا. انا الجزار اللي هيذبحك يا كبش الفدا. يو بميكروفوني اللي قدامي همسحه، ميكروفون في ايدك ايس كريم بتلحسه. يو فكر نفسك ملك خشبه المسرح، انت اصلا اخرك بترمس تسرح. طب اسمع، انتو زيرو لكن اسفلت مفيش غيره، وستيف سي صفر عالشمال لازم نشيله. احنا عملنا الاغنيه دي عشان نقول ايه هو هدفنا من الهيب هوب، وان الدس مش هو هدفنا خالص، وان الهيب هوب ليه معنى تاني خالص. ده الكلام ده مش تمام يا عم، فكك من الكلام ده. مش هو ده هدفنا، لا مش هي دي عادتنا. هدفنا من الهيب هوب نيجي نوصل الرساله ونعلم علم علم جوانا وخلاص يلا السلامه. لو حد قال معاك يا عم خد حقك بايدك، ده الدس مش هيفيدك. ايوه الدس مش هيفيدك، عاملين معلمين وعمالين نقلد ناس مالهمش مله ونلم الشله. وقلنا وقالوا، ولو شفتك يا ابني بتيت طب امك وبابا وخاله. كلام كله فكسان ومحدش كبير قالها له، والسيناريو والحوار اللي ضرب كان تمثيلية. ويا ريت تكونوا فهمتوا هدفنا من الأغنية. السيناريو والحوار اللي دار كان تمثيلية، ويا ريت تكونوا فهمتوا هدفنا من الأغنية. السيناريو والحوار اللي دار كان تمثيلية، ويا ريت تكونوا فهمتوا هدفنا من الأغنية.